بسم الله الرحمن الرحيم كافها يا عين صاد ذكر رحمة ربك عبده زكريا وقل إني أنا النذير المبين كما أنزلنا على الذين جعلوا القرآن عضين فوربك لنسألنهم أجمعين كانوا يعملون فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين إنا كفيناك المستهزئين الذين يجعلون مع الله إلها آخر فسوف يعلمون ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون وسبح بحمد ربك وكن من ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين واعبد ربك حتى يأتيك اليقين. الله ما شاء الله ما شاء الله. واعبد ربك حتى يأتيك اليقين. ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون فسبح بحمد ربك
بسم الله الرحمن أتى أمر الله فلا تستعجلوه سبحانه وتعالى عما يشركون أتى سبحانه وتعالى عما يشركون بسم سبحانه وتعالى عما يشركون سبح بحمد ربك يا شيخ. فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين واعبد ربك حتى يأتيك اليقين. أحسنت وأجملت. فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين واعبد ربك حتى يأتيك اليقين. أمر الله فلا تستعجلوه سبحانه وتعالى سبحانه وتعالى سبحانه وتعالى سبحانه وتعالى عما يشركون.
فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين واعبد ربك حتى يأتيك اليقين سبحانه وتعالى عما يشركون فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين واعبد ربك حتى يأتيك اليقين واعبد ربك حتى يأتيك اليقين بسم الله الرحمن الرحيم أمر الله فلا سبحانه وتعالى سبحانه وتعالى سبحانه وتعالى سبحانه وتعالى عما يشركون صدق الله